أول مرة حدا بيسألني هيدا السؤال كنت لاقي حالي بشعة. معلي أنا آسفة. لا ممكن إنه شعرك ما يكون مرة طويل مثل ما بتحلمي، لا شفايفك ممكن ما تكبر، لا بشرتك ممكن ما تصير مرة صافية، لا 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 كتير في لا بالنسبة للجمال. اليوم معايا المثل الصح علشان تثبت لكم كل اللي قلته صح، وغصب عنك لازم تتقبلي نفسك. هلو حبايبي، كيف أنا؟ قبل ما نبدأ الحلقة حقت اليوم لا تنسوا لازم تكونوا مشتركين في قناة مزاج علشان تفوزوا بالجوائز اللي مرة كتير اللي عندنا. الحلقة اليوم مرة بالنسبة لي يعني قريبة. تريسي، هاي تريسي. هاي ليلى، كيف حالك؟ تريسي أنتي عندك الذئبة، أبغاك تكلمينا شوي عنها. باختصار الذئبة هو لما المناعة بتكون كتير عالية لدرجة إنه بتحارب خلايا الجسم. أحد الأشياء المعقولة تبين لنا هو وجع بالمفاصل، إذا عم نحس بتغيير بجلدتنا، هار الشعر كمان. إذا في حال كان المرض كتير قوي بيقدر يدق بالكلاوي وبالدماغ. كم كان عمرك لما عرفتي الشيء ده؟ كان عمري 11 سنة. كان كتير صعبة لأنه كان بالعمر اللي هو كتير كريتيكال، إنه بتكوني بعدك عم تتعرفي على حالك، شعرك عم ببلش يهر قدامك وما فيك تعملي شيء. يعني أنا اليوم بحب أسألك قد إيه قادرة تتقبلي حالك؟ فتخيلي. أنا ماني قادرة، أنت شفتي يعني أنا ماني قادرة، من جد ماني قادرة، حاسة بس نفسي أشيله. فهي أول ما وصلت قالت لي أنا عارفة الإحساس. أبغى أعرف منك تريسي، كيف كنت تحسي نظرات العالم ليكي؟ وإيش أكتر شيء كان يضايقك؟ هلا أنا أول شيء كنت حط بيروك وكانت كتير تزعجني. أنت وصغيرة كنت تحطي باروكة؟ قبل 11 سنة إيه. وهو طاح يعني كله؟ كل شيء بسنة واحدة كان هر كل شعري، حتى رموش ما كان عندي، حواجب ما كان عندي. هالشي ما كان هين أبداً، خصوصي وقت العالم تنظر لك بطريقة بتحسي بعيونهم في أسئلة بس ما عم بيقدروا إنه يواجهوك. بقيت يمكن 2 من حياتي ما أطلع على المراية، ما حب إنه أتواجه مع حالي لأنه ما عم بعرف حالي بالمراية. طب إيش كنت تكلمي نفسك؟ بكل صراحة أول مرة حدا بيسألني هيدا السؤال كنت لاقي حالي بشعة. لحديت ما صار اللي صار، اللي هو أني تقبلت حالي وبلشت حس حالي حلوة من دون الشعر. نحن بنربى بمجتمع مفروض يكون شعرك طويل وناعم، مفروض يكونوا ضفيرك طوال ومزبطين، بالوقت اللي نحن كأشخاص حلوين كيف ما كنا بغض النظر عن شكلنا، لوننا، طولنا. كيف تقبلت حالي صرت لاقي حالي حلوة لأنه مقاييس الجمال عندي تغيرت. في أحد ساعدك أو أحد أو حالك؟ بالبيت كانوا أهلي مش بس يشجعوني، مش بس دايماً يذكروني أنه أنا حلوة كيف ما أنا، لأنه وقت قررت أنه شيل البيروك هو النهار اللي كنت قادرة أنه واجه المجتمع، لأنه كان عندي جيش حدي أوريدي كتير مقويين. حكيني موقف عدى عليكي مرة كان صعب، بكاكي، خلاكي تحسي إنك أنتي ناقصة. كتير صعب هالسؤال. رح أقلك إياها بكل بساطة. كل يوم كنت حس حالي إني ناقصة، بس هالنقص مش لأنه ما عندي شعر، لأنه كنت حاطة شعر اصطناعي. اكتشفته من بعد ما قررت إنه أشيل الشعر الاصطناعي. أخدتي وقت عشان تتعودي؟ النهار اللي قررت إنه بدي أشيلها صرت أقول عن جد أنا هلأ رح أنزل على الطريق عادي. يعني رجعت قلت لها إذا بدي أفكر ما رح أعملها. إذا في حال أول مرة رح يطلعوا فيه باستغراب، يمكن مرة تانية بيشوفوا حدا معه كانسر ومنا حتى بيروك ومتقبلة حالة، رح تكون نظرتهم أرحم لأنه شيء كتير طبيعي. نحن عايشين بمجتمع كلنا بنشبه بعض. كتير قليل لتلاقي شخص بمجتمعنا عنده الايدنتيتي تبعه، هويته هو أو هي، بدون ما يكون كتير متأثر بالمجتمع اللي حواليه. بحس بتطلع بالشخص اللي كان قبل ما كأنه أنا، بلاقي حالي شخص كتير قوي. بحب إنه كل مرة عم تسمعني اليوم تاخد هالقصة عبرة لإلها، لأنه أنت حلوة كيف ما كنت، بدك بس تلاقي هالقوة من جوا وتوثقي بحالك وتحبي حالك. أول شغلة بقولها لكل مرة عم تسمعني، بس هي تحب حالها كل العالم بتحبها. سمعتوا؟ أبغى أعطيها هج. سوري يا جماعة، حيروح على الفوكس بس حقوم أعطيها هج. أنا فخورة بأنه من جد في المجتمع العربي عندنا واحدة زيك،
طلتك تجنن، ابتسامة على وجهك على طول. في مسجات كتير بتوصلني ليها داعي بالثقة بالنفس، تشوف نفسها دبة، اللي تشوف نفسها لونها غامق تبغى تفتح، اللي شعرها خشن، اللي وانتي عارفة حسب التجربة حقتك كيف قدرتي توثقي بنفسك، تحبي نفسك. وعيت على الأمور اللي هي زعجتنا وهي موقفتنا بالحياة. الشعر المستعار هو اللي عم بخليني ما أكون مبسوطة. فأول شي لازم أعمله إنه بلش أحب حالي وأعيد لحالي إنه أنا حلوة لو شو ما كان. مثل ما قلت إنه دعم الأشخاص اللي حواليك كتير مهم. إذا هالدعم ما بيجي من أهلك بدك تنبشي على الأشخاص اللي بحبوك، لأنه الأشخاص اللي حواليك بطريقة غير مباشرة بيأثروا عليك وعلى نفسيتك. فحيلا إنسان بيزعجك جربي إنك تبعدي عنه ونبشي على الأشخاص اللي هن بيفيدوك. اعتبري إنك واقفة قدام مراية، إيش ممكن تقولي لتريسي اللي عمرها 11 سنة اليوم؟ أنت تريسي عمرك 28 سنة. كل شيء بقوله للشخص اللي كان عمره 11 سنة إنه it's hard. هذا أصعب سؤال سألتي لهلا. إذا هلأ تريسي اللي عمرها 11 سنة عم تطلع فيي ما رح تعرفني، لأنه هي كتير بعيدة عن الشخص اللي أنا اليوم اللي أنا عليه. بس أنا لو ما منا ما كنت وصلت للي أنا وصلت له. فبحب إلا ليكي شو قدرتي عملتي، طلعي على الضعف اللي أنت كنت فيه وكيف خليكي تقدري تكوني قوية وتقوي على اللي كنت فيه. برافو. بحبك كتير وبس. معلي أنا آسفة لما عارفة قد إيش السؤال هذا صعب. كل اللي كان همك بوقتها شكلك، إيش حتاكلي، كم حتاخدي فلوس من أهلك عشان تروحي على البقالة تشتري الحلويات. اليوم همومي هي أهلي، هي بيتي، أشياء كلياً تختلف عن أي شيء ممكن نكون نحلم فيه نحن صغار. أنا مرة أحبكم ومن قلبي الكلام هذا بيطلع، أنتوا بناتي وأنتوا أخواتي، وكل نصيحة في هذا الفيديو من جد طالع من القلب، إن كان من قلبي أو إن كان من قلب تريسي. أنت كل لا أنا ما ينفع كل حلقة أقعد أبكي روحانة. ما ينفع الكلام ده. مرة حساسة. إيش ده؟ وصلنا دحين حنجرب كذا نوع باروكة، بس أنا ماني قادرة أتحمل، وحشني راسي وحشني دماغ. إيش أكتر شيء كان يضايقك لما تحطي الباروكة؟ مثل ما أنت متضايقة كنت أنا أتضايق. أوكي. هي مزعجة لأنه بتكوني كأنك حاطة إيهات، بس أنا بحب أقول رسالتي للأشخاص اللي عبالهم إنه يحطوا شعر مستعار. مو غلط، غيري. أكيد مش غلط، غيري، بس ما تتخبي وراها ترضي العالم. لا، حطيها لأنه أنت عبالك إنك تغيري. أوكي، أنت إيش أي وحدة حتاخذي؟ بنجرب هاي، بنجرب كذا وحدة. أوكي. إيه يلا. واو، مرة باينة إنك أحد أجنبي. لا حلو. أحس أحد معاه نظارات. واو مستحيل. باينة كأنك يا روسية يا أوكرانية، على بياضك مع لون الشعر مرة قوي، ولون عيونك كده فتح. أنا فاكرة حالي حنطية، قلتيلي إنه أنا بيضة. لا، مع اللون الشعر يفرق. لا بس حلو، مو حلو؟ أنا حبيته. ما كنت تغيري ألوان؟ يمكن مرة واحدة فتحت كتير بس ما حبيته. أهو كده دحين بالضبط باينة كأنك واحدة في فيلم أمريكي هربت من الشرطة وبتتنكر. ما هيك؟ لا، باربي، زي كأنك لعبة باربي. مرة حلو، من جد مرة حلو. لا ما شاء الله، مو طبيعي، كل لون بتحطه بيليق عليها. من جد؟ فكرة تعمل شعرك أزرق؟ لا مستحيل، أنا أسود وخلاص. لا بس هي هيدي القصة حلوة علي، القصير اللي هيك. حلو عليك الشعر القصير. خلاص. اي زبطي على شعري. بيلبقلك الأحمر. لا يا شيخة. زي كأنه في فيلم مصري قديم. أبغى أقول إنه من جد مرة شكراً على الباروكات اللي معانا اليوم. حنحط لكم الأكاونت حقها تحت، House of Starlet. لكل بنت بتتعرض للأشياء اللي مرة وحشة اللي دحين نحن بنشوفها، أبغى أقول لك علي صوتك لما أحد يقول لك ما عندك مستقبل. علي صوتك لما حدا بيقول لك أنك بشعة. علي صوتك لما أحد يقول لك إنك فاشلة.
الكمال مش هو المهم، علي صوتك لما حدا بيقلك انك ناقصة. واخر شيء نبغى نقول لك هو الحقي حلمك ولا تتخلي عنه لو ايش ما يصير. انا مرة احبك، وانا مرة احبكم. باي.